سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيتشنا لي بيتسال فبزلكم هو سلامكم بزح ترفي باللي كبرات تحواتي انكو عدما ناوشنا لي بسلام مزقكم نالو ما عندي فيديوز خون كعني كبرات حواتي واقعنا جزا مسرحي كحدش نقرن هي حزخة وسيخة أهنيسو نزل حابيرنا كرينا كم تزفلت بأمور مالتيو قدمي صومنك أكهو عسرتو معلتي هون أيو ናይ ገዛ መስርሒ ብዘይ ተጸበናዮ መንገዲ ብሓደ ግዜ ካብ ሓንቲ ኣቕሓ ልዕሊ 1,000 ወሰኽ ኣርኢና ነይሩ ሎማዓንቲ ከመሓይሽዶ ንዝብል ደሞ ክንርኢና ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ሰነ 18 ወይ ከዓ ጁን 25 ዋጋ ስሚንቶ ብረት ደሞ ካብ 16 እስካብ በዓል 8 ዘሎ ሚስማር ሽቦ እስታፋ ፀፀር أمني حشوة بفلي دم حشوة نتذكر كل خرينا مالتيون اسكع فيديو في الزعمة دخلتها تلو بفلي جزانة تسرحوا معسكم تسرح حزرح شكم ويس أينا يورح شكم نزلون كمني بعد يزوسر هو تمكره كنا جركم إياه اسكع فيديو في الزعمة سمعوه لشانالي حدش تسخنكم سابسكرايب برازخنكم كعا لايك شير إن أقولكم عبرتها تعني كبرات حواتي لايك شير نتقول لي كاولد بينا مسكم كيا سناي صنحيت بمجمرة نريهم واقع برتي تخول واقع برت كاب بعد شو منته نجمر بعد شو منته تهزنا سنين متقرشها قزرية زي كلكم كلهم هني بعد رجال لو تهزقات أنت مالتي مي حما برت كوينون يخانن الشي واقع برت كن رئيس خلنا شو منته 285 ناي تركي اتقدمي برت بعد شو منته قزرية مالتيو ስለዚህ በአምሆ መጀመሪያ እቲ ኖርማል ዕዳጋ ጽብኦን ሃለዋ 780 ነይሩ ካብዓኒ ንእሽተይ ወሲኹ ምስተብሃለ እስካብ 820 ነይሩ ሕዚ ብዝገርም ኩነታት ከባቢ 65 ብምውሳኽ 885 ኮይኑ ንሆ በዓል 8 ብጣዕሚ ዝሐሸ ብረት ነይሩ ማለት ቅናሽ ነይሩ ሕዚ ግን ንሱ ኦቨር ኮይኑ ንሆ ማለት እዩ ካብኡ በዓል 10 ኢና ክንርኢ ካብ በዓል 8 ንእሽተይ ركوز زرت بعد 10 يو بعد 10 هر خلنا دمو شحن 400 أفتي صبو لاقا أفتي صبو جزيك يمكن دينيرو اسكاو شحن 300 اسكاو شحن 300 سهلة سانيرو بعد 10 اسكاو 7 أرشي 8 أرشي وسخر إنانه حفش هوجن شو منتن 10 بزح وسخ أيرئنان أبزح زي فيلا جزا تسرح دخنكم مو بتعمي أنجو فيلا جزا حزي ني بيم مالتيو بيم مالت عبزي ناي مريت بيمبر ناي لعناي بيم مالته يخوني ناي مريت بيم حزي شو منتن 10 تحاويسكم تقوروا لتخالف نياتم فيلا جزا أيو زشكم أنا قريلي كوخاني مريت سلازخانة ناي مريت بيم سلازخانة بزح تشكام وني ولا نفوق وني خانة شو منتن 10 تنو تقوروا تخالف هم مالتيو فوق تخيل جن نفوق تسرح قديتا 10 ليش سلازليكم بتعمي خبار نسونا يا فيلا جزانة تسرحنا نفوق كلن تطبيقكم صنحهم مهدان بتشا زقريكم دمو شو منتنا 10 تصبوا عداقانهم مالتيو الشي كوخاني 10 خلطينا هنري بحال 10 خلطه بزقارون كناتات مالتيو كلتا شحن 5 قرش بزحن يفتصبوا عداقان هادو خاني شحن شوعتن 50 شحن 7 نيرو مالتيو زيون بزح بتشا كابزي بلعتو زيو سيخو حزون دحاني يزبهار مالتنياتهم كاوزي بعد توسخاتاي رح نلنا منم ازيون دحانيو بفلاي فيلا كذا تسرح دمو نكولنا نيل علي بيب مالت كولن تطوبكم زريا ملاش نتقرقرنا نتي مورالي كعوم زي شكان بيم 10 خلطه ياخلكم يو كم هفته قرنتكم 10 راتو تحسوا تدخلوا مالتي كاو بعد 10 4 بعد 10 4 بالطعم يوسخو قندمو خافتي مجمري حديث كقلت شحن 4 نيرو بزح غزي كنت شحن 4 كوين صنيح نيرو كاو كمامي افتبا ما قد مع 10 معلت مالتا 5 اتو يفلطن بحاله غزي شح قرش وسيخو 3 شحن 4 كوين نيرو فيديو مساري حلو نيرايا لو ما عندك እግዚአብሔር ይመስገን 300 قرش وسيخو قنيسو 3 شحن 300 كوين نيو مالتي 3 شحن 4 نير قرم 10 معلتي حزها عني 3 شحن 300 كوين نيو 10 4 كذا بطعمي خبار حفشاوي هندي وسيخو تيلنا كبابي 800 قرش وسيخو نيو 800 قرش كان حنت برت وسخ مالت
عاوز كيسارة أيو وبقولت أنا بزح ساعات كاوزي بلا عليك يوسخمو جازيخ ما أمطيك عجزة سروحي بلوكمن فمزجرك وإنده أنا تعنا أنا في وقتي سلام تعنا يهالوني تاجدشني مو لازم جدا جزع ويقول رخيبة أنا رجع بيت ويا كم زي أتمثل بدعمي كبير وساخيني هو جن كأنه سيد تسفهلني كل جزي خرمت أنا عزو خلهم براتيخون سمينتيخون حزقهم كل نجار أكرمت بدعمي زوسخ كل نجار أنا نايجة مسرحي كاب زكتاتل كابي كل تعمتي سالسي عمت حيزي أنا كل جزي كعزو خلهم كاب مجرشة مجابيت اسكاب مسكرم اسكاب تقمت جمعي زلو بدعمي خبار بدعم زحسر له معزي مسلكم كاب تحساس اسكاب يكاتي زلو بدعم حسار مالتي أنا 14 برد كم زي مثل كهو 16 أزري نهاري تاني مجرشة 16 أزرية 16 أزري 3600 زي حزي اسكاكل تشحن شو مونتاني نيرو شو خاو شو مونتاني شو سيخنيو مالتيو بايزوي إذا حلف فيديو اسكا 4 تشحن كرتين اسكا 4 تشحو نيريو إيش نقل نسابي لنهزرزرو كم زي مثل وقابرد كبرات حوات حفشاوي بعد شو مونتاني 10 بزحواس بتاعي حج نصو بمتقنو مالتايا كاو مسماريو مسمار نكيلو 295 شبو 30 قرش وسيهم كاب كيلو 300 قرش نيرو 330 كوينيهم استافا يوسخا نيك أنسن 270 قرشي نكيلو مالتيو استافا انتاي مالتيو يلكم لو كومنت نصحفكم ليدوما استافا مالتيو حازنا أبنت كولن تسرحو ولا كولن مالت نلعل تطو زبل بلعل تشكم مالتيو ويكعني البيم زرع ملاش تقدامي بين ويكع كولن كتسرحو نحرقهمكم بستافا غيركم همتي أسرو استافا مالت زي برواعة معزن نت كولن زحق فيك عن نتي برات حزي برات خمزي بأموتو قريتك تطونها تبلتي بتي استافا زبهال برات يخم تأسرو لازم استافا مالت مأساري مالتي ترتحفي تملت الكون تنسى يقبل كو واقع سمينتو إنا هري واقع سمينتو برقز قرني سيو سكاوش حنشو مونت الحمسان سكاوش حنشو مونت النيرو لو ما عنديش حنشو حتى بيت الحمسان كوين اليوم مالتي كبرات حواتي يا 15 آني ثانية حفش هاوز سكاوش حن 3 نيرو كرمو رحي كرمو 10 مجتمعات جلس سكاوش حن 3 نيرو سلازش حنشو حتى بيت الحمسان كوين اليوم بزحز الجزيم مالتي كبرات حواتي نبدأ عمي خبار كل يوسخني هم زغير كاسكي عزحس ساعات سجازاي يسرح له هذا النساء هي بزوا غازي غازي براتي 500 يخون هفتام بقوله كاو واقع حصانا هرئي حصان نبياج كا 5 اسكا 54 شح تصرغون تمساسالي كا 5 اسكا 53 شح አለው ማለት ተናዓበይቲ ስነትራት ናይ መጨረሻ ዓበይቲ ማለት እዩ እና ከምዚ መስል እዚ ናይ ዝዋጋ ከዓኒ ኣብ ከተማ ዓድዋ እዩ ምናልባት ካብ ዓድዋ ወፃእ ዘሎ ዕዳጋታት ክወስኽ ቀንስ ስለዝኽእል ኣይፈለጥኩኝ እዚኣ ግን ኣብታ ከተማ ዓድዋ ብቻ ዘላ እያ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ እና ናይ ገዛ መስርሕ ሎማዓንቲ ከምዚ መስል ነይሩ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ዋጋ ሰራሚክ ንትደሊ ደሞ ብናይ ወይን ባልተስ ዝብል ከይድኩም ካልኣይ ቻናሌ ትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም أو هيركم رأيوا مالتي مولا فيديو سريحة ملهو كقداميس كالأي كله ببناء وعلو ديزاين اللو سريحة ملهو أو هيركم رأيوا سراميكو نشتن وسخارينا اللو مالتيو انت نهنكز عن مسرحين كام زي مسر نيرو كحالي سرح لكم اتراليو كطيه لكم اتراليو نجر تلي دوما أكومين تزحف لي عند حرز خلون فولت أم كينا كم زامير فقار كمل لسلكم إياه إن أنا عيون لايك شرنا أقولكم بركات عني كبرات حواتي كعبير في تسامن استخدامات لكمني كابل بنا مسكون كيا دعم يزفتوكم من زهركم ساسنايو باي باي